أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. خير الأسماء. يا رحمن يا رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. الله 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 الله. اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. ما شاء الله. إن الله خبير بما تعملون. سبحانه يا عيني سبحانه وتعالى. سبحان الله طيب العظيم. طيب. الله ما شاء الله. الله. فتح الله لك وبك وعليك. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. يا عيني يا الله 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 الله. أولئك هم الفاسقون. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله اللهم أبعدنا عنهم. اللهم لا تجعلنا منهم. أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. الله الله. يا عيني واتقوا الله. يا عيني يا عيني. سمعا وطاعة يا رب. يا رب. ما شاء الله. إن الله خبير بما تعملون. يا عيني يا عيني يا عيني. سبحان الله. الله الله. سبحانه. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. يا عيني لا إله إلا الله. يا عيني يا لا عيني. إله إلا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون.
الفائزون. الحمد لله الحمد لله، اللهم اجعلنا منهم. يا عيني يا عيني، يا سلام، سلم ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان من أعطاك جل الصانع. الله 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 الله. يا سلام، سلم. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يا عيني عليك. يلا ابو تمار، صبا صبا. هو الله، سمعني صبا ابو تمار. هو الله. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. خير الأسماء. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. طيب طيب طيب. الله. الآن نقرأها جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. على ورش كمان. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله الله عليك. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. لا اله الا الله. ولو شاء. نستجير بالله من شياطين الجن. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. آمد جان آیه بعدش هم بخون دقیقاً همین حرفی که من عرض کردم. ولتصغى الیه. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. جميل جميل ما شاء الله.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. الله. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا رمل لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.